السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جديد وصفاتي ان شاء الله هو هذا بلاطو ديال المملحات. غادي نوجدوه يعني بمواد اللي متوفرة في كل منزل ان شاء الله، ويكون عندنا بلاطو كيحمر الوجه وبتكلفه اقل. هاد الوصفات هادو غادي تلقاوهم تقريبا كاينين في القناة الا شي وحدين يلا غادي ننزلهم. غادي نبداو بالوصفه الاولى اللي هي وريضات. هادو كنت درتهم مافن مالح بالسوريمي، درتهم في des caissettes من قبل، دابا درتهم وريضات. غادي تلقاو الرابط ديال هاد الوصفات كلهم اسفل الفيديو. هادو بريوات بنكهه السمك، des chaussons اللي عمرناهم بالطون و la sauce béchamel والفلافل الملونين. هادو بسيطلات وهما درتهم بالعجين، عفوا بالورقة هكا مقطعه، عمرناهم بالطون والبطاطا. غادي تلقاو حتى هما الرابط ديالهم الاسفل. والوصفه الجديدة هي هذه اللي هي بريوش معمر بالكفته، غادي نوجدوه مع بعضياتنا في وصفه قادمة ان شاء الله. كنتمنى ان البلاطو ديال اليوم يعجبكم وتفاعلوا مع الفيديو وتعملوا لايك وتشتركوا بالقناة باش توصلوا بجديد الوصفات ان شاء الله. دمتم في رعاية الله والى وصفه قادمة بحول الله.